صباح الخير او مساء الخير على حسب التوقيت اللي بتشوفوني فيه. هنعمل مع بعض النهاردة وصفة صحية سهلة وسريعة مفيدة جدا للاطفال وكمان للكبار. عندنا مشوار وعايزين ناكل حاجة سريعة علشان الوقت، هتكون الوصفة دي الحل السريع. زهقنا من البيض والفول والجبنة وعايزين تغيير، الوصفة دي الحل. صاحيين من النوم مفيش نفس الاكل، هناكل حاجة سريعة، الحل الوصفة دي تنفع فطار عشاء سناكس، مفيدة جدا للاطفال. بعد الوجبة دي ضروري نشرب 2 كوب مية، هنحس بشبع رهيب. بس قبل ما ابتدي الفيديو، لأول مرة تشوفوني، انا اسمي نور، بحب الاكل الصحي وهدفي التشجيع على حياة صحية واكل صحي. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. يلا بينا نبتدي. المكونات: علبة زبادي، 2 معلقة كبيرة شوفان مطحون، معلقة صغيرة عسل نحل. هنقلبهم كويس وناكلهم بألف هنا وشفا. تنفع فطار سناكس عشاء، وكمان وجبة دي مفيدة جدا جدا للأطفال ولذيذة جدا، هتعجب الأطفال جدا جدا، مشبعة جدا للأطفال وفوائدها كتير جدا. فوائد الشوفان: مصدر للطاقة، مصدر رائع لعدد كبير من العناصر الغذائية المطلوبة لصحة الجسم، مثل الكربوهيدرات المعقدة، البروتينات النباتية، وقليل من الدهون، العديد من المعادن والفيتامينات المهمة للجسم مثل الحديد والنحاس والفسفور والكالسيوم والزنك. الشوفان بيقلل خطر الإصابة بالسمنة، وده بسبب محتواه العالي من الألياف الغذائية اللي بتساعد على امتلاء المعدة وزيادة الإحساس بالشبع. يعزز صحة القلب، يعزز صحة الجلد، تقليل من خطر الإصابة بالربو عند الأطفال، مفيدة جدا للأطفال والكبار. أتمنى أن الوصفة تكون عجبتكم، أشوفكم إن شاء الله المرة الجاية في فيديو جديد. متنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. دمتم بصحة وعافية.